بصدد خبر زواج الفنانة مي مرهج، قدرت منصتنا توصل للخبر المؤكد من الفنانة مي يلي كان ردها حسم قاطع للصور يلي انتشرت إلها بآخر فترة على مواقع التواصل الاجتماعي. فإذا مين رح يكون الأمير وهل هو فعلا موجود؟ هلا أنا بشك إنهم هن يعني ما عرفانين إنه هو تصوير مسلسل، لأنه كان رفقاتنا اللي بال cast كانوا عم بينزلوا ستوريات وأنا ما نزلت على صفحتي أبداً شيء، وأكثر من حدا كتب إنه هي صور من المسلسل، بس أنا ما بعرف هي قصة الترند اللي بتصير إنه يعني الصفحات بتعملها، يعني صارت هي القصة قديمة كثير، يعني لأنه طالما صاحب العلاقة ما نزل يعني معناتها واضح إنه هذا الشيء هو من تصوير مسلسل، ونزل صور كثير من ال location هي العلاقة بوجود كاميرات وإلى آخره. هذا الموضوع يعني ما له حل أبداً، ما له حل أبداً، بس خلينا نقول فال خير، بلكي هالأمير اللي ناطرينه بيجي فال خير. وهيك كان رد الفنانة مي مرهج على منصة لازم تعرف على الصور يلي تم تداولها على مواقع التواصل الاجتماعي. لا تنسوا متابعتنا لتشاهدوا آخر الأخبار.